زلنا مواصلين معكم حتىكش النص نهار. طب باش نحكيو على ماركة نتصور برشا عباد باش تعجبهم. باش نحكيو على اختي شو. IFM l'atelier. مرحبا بك امين بن يغلين. يعيشك خوله. شنو احوالك؟ الحمد لله سافا. صباح النور. صباح النور. alors انا فرحانه برشا خاطر جبت المدام قبل. انا في باليش يا كلكو زاني جبت المدام دونك عندها اون اوتر مارك تعمل لي جو اكزاكتومون. دونك اليوم بار كوانسيدونس دونك في باليش فوالا دونك مرحبا بك يا سيدي. دونك اليوم باش نحكيو على لا مارك اختي شو اللي هي مارك كل شيء معمول بالقناريه. فوالا عندي القناريه وحدايا الجو الكل. هذيك الفيل. هذايا الفيل دونك باش تحكي لنا على الساعه. نحكيو على اللي تعرفوا عليك ساعه انت قبل كل شيء امين. اش عملت كوم فورماسيون باركور قبل ما نوصلوا للقناريه؟ Alors, parcours ça n'a rien à voir avec le fleha. J'étais dans le domaine artistique de l'ameublement, les meubles, la décoration. J'ai travaillé pendant quelques années. On a mis en marche une marque, une enseigne de très renommée de meubles et ameublement. J'ai fait un bon parcours. En 2002, عرست حليت عيني نلقى روحي في عائله تاع فلاحه من كبار الفلاحه في تونس. دونك دوكو من المدام انسابي ينسبك يعني عائله المدام. دونك انا جو سوي تري دوي من قبل ملي انا صغير بالفلاحه. كاو حليت عيني لقيت روحي سامدي فلاحه ديمونش فلاحه نفطروا نحكيو فلاحه نشربوا كاستين نحكيو فلاحه نخرجوا نحكيو فلاحه. Donc ça m'a travaillé énormément. عاوني زاد غرمني نسيبي ربي فضله حطني dans la page. Et voilà, et ça a commencé بشويه. En 2003 حليت كنت نخدم في les meubles et l'ameublement. Donc حليت j'ai fait une marque complémentaire الماركه تاع خويا. Donc حليت un atelier تاع encadrement contemporain que j'ai fait des formations en Europe ou في إيطاليا بالذات. J'ai ramené une nouveauté pour le domaine. مع الثورة قبل الثورة بشوية بدأت تنقص شوية الخدمة. تعرف un produit de luxe c'est pas une nécessité. Donc حيت في دار نجم يقعد ما غير تابلو. Donc c'est pas une urgence. ولات الماكلة en urgence. Donc j'ai viré complètement le produit de consommation. واخترت القنارية. اخترت القناريه. انا دو ديبار جافي ان بروجي دي ليسيكولتور. لي ليسيكولتور اللي هي تربيه الحلزون اون بيولوجي اون بلان شون. داكورد. خذيت عاوني نسيبي خذيت اون بون بارسيل. جي في لي بريباراسيون لو لابور. حضرت لي سومونس اللي باش تعيش فيهم الحلزونه. Et par la suite, وقت الديماراج تاع البروجي j'ai raté le timing تاع la souche mère. دونك لقيت روحي باش نقعد نستنى عام واحد اخر حتى لين تخرج البابوشه من ليبرناسيون باش تدخل الكومباني جاي. دونك قلت نجمش نزيد نخسر عام. ما نزيدش نزيد نخسر عام. لي سومونس اللي خليتهم اللي باش تعيش بهم البابوشه قلت هاي بون تيان عندي قناريه هات خلينا نزرع شويه قناريه. عندي الليتو عندي تورنسول. Et مشيت معايا القناريه. فوالا جاي لا مان في القناريه. بون نقولوا اوترومون دي يد الخضره في القناريه ولا يد الخضره في الفلاحه حاجه تزرعها تمشي معاك. اي فوالا سا ديماري بشوي. محلى تري باسيونونت حكايتك محلاها. دونك وقتاش بديت بالقناريه؟ والله بديت 2008 2009 ابوبري. بديت بشويه خدمت وتعذبت وكليت العصا وقفت وجالي لاشي وبعديك قلت له je lâche pas, je vais aller jusqu'au bout. Donc, et j'ai démarré ma carrière. Très bien. Donc, باش بديت تفكر أول برودوي بديت بيها؟ أنا بديت نزل. أنا je suis producteur d'artichaut. Donc voilà. هاك علاش قبيله شيف دالي بالزهر ما في بالوش اللي أنت الانفيتي نتاعك قال مانيش القنارية كان من عنده يعني من طيب كان بالقنارية من عنده. دونك يعني القنارية عندك. القنارية أنا قلت لك أنا je suis producteur essentiellement producteur d'artichaut. اليوم ما عادش برودكتور برك. اليوم اون انوف في لي فاريتي دارتيشو. نجيبوا في مشاتل جدد معناتها دي فاريتي جدد نعملوا في لي تيست نتاعهم بور فوار شنو هما لي فاريتي كي سادابت افيك نوتر كليما. لا برودكتيفيتي لا كولوراسيون. نعم والتربه زيد نتاعنا. التربه بيان سور.
Donc نخدم اليوم sur la précocité. نخدم اليوم احنا شنو le marché de l'artichaut c'est la vague de novembre, décembre et janvier. وقت اللي تبدا ما فماش قناريه في ايطاليا وفي فرنسا وفي اسبانيا, c'est les pays les plus consommateurs et les plus producteurs d'artichauts au monde. Donc sur cette voie, c'est de produire l'artichaut en précocité في تونس pour pouvoir exporter en premier sur les marchés européens et autres. يعطيك الصحة مين, برافو. دونك عندنا القنارية كما كنتوا تشوفوا وعندنا d'autres produits. هذاك باش نبداو. نبداو بالقنارية سي عندنا نعمقوا شوية في القنارية. نزيدوا نتعمقوا في القنارية. خاطر c'est un domaine que je l'exerce avec beaucoup d'amour, beaucoup de passion. Donc vraiment les قنارية نجم نعاونك برشا في القنارية في les bienfaits تاع القنارية. نحكيو على المنافع القنارية. المنافع تاع القنارية. القنارية سيدي. Alors l'artichaut c'est un légume qui est très riche en vitamine B9 et en vitamine K. Et vitamine A. هذا la capitule d'artichaut. الورق تاع القنارية كي يتغسلوا بكدا تبدا ورقة نظيفة كيما هذيك تغسل بكدا تبدا ما فيهاش انسكتيسيد وما فيهاش دي فونجيسيد فوالا تغسل تتغلى تتصفى وتبرد. C'est très bénéfique le cholestérol, l'hypertension, pour déshydrater البدن تنحيك الزايد, les toxines. Ça de 1. باهيه للكبده. اكثر حاجه للكبده يقول لك القناريه تنظف الكبده والدون دو لا معناتها دو لا فورم نو مي الدون دو لينيرجي للكبده. Elle favorise l'élimination urinaire. Elle lutte contre le vieillissement. باش ما نكبروش نعملوش لي غيد. ناكلوا قناريه. Elle est très bénéfique aussi pour les maladies cardiovasculaires. اللي هي القلب. Elle lutte contre la constipation. سهلة تبيع. Exactement. Elle est riche en calcium. Elle apporte le calcium للدم. Et elle fournit du magnésium. Très bien. Ça c'est déjà un légume très complet بالنسبه احنا par exemple في الدار ملي تبدا القناريه اللي توفى القناريه يوميا ناكلوا قناريه يوميا sur toutes ses formes معناتها quoi que ce soit cru نقصوها نعملوا لها une vinaigrette كيما قال شيف دالي بكري ياغورت الناتور وزيت زيتونه وشويه ملح وشويه فلفل اكحل وعسره قارص avec une vinaigrette تقص en carpaccio en lamelles نيه تنضاف بالماء والقارص تتقص وتجيها صوص فينيغريت ولا مسموطه. احنا بون في تونس جينيرالمون لا كولتور تاع قناريه مسموطه ولا ستار عليك مرقه جلبانه ولا في الجيري جينيرالمون سي سا نوتر كولتور ولا لي فون دارتيشو نعملوهم احنا فندق غله في الكوشه معها بطاطا ومعها طماطم. مي انت تبارك الله يعني فما برشا اليوم اون ديفلوب لو برودوي فما فاريتي نتاع برشا حاجات. دونك فوالا خلينا نبداو نحكيو على لي برودوي. باش تحب نبداو امين باللي يعجبك بها هذا اللي هذايا هذوكم سي لي فون دارتيشو. هذاك اللي هو القاع تاع القناريه اللي كيما نقشروا جينيرالمون توانسه نساء توانسه الكل في تونس وقت تربخ القناريه تقول لك باش نعول في القناريه. دونك ياخذوا القاع تاع القناريه يقشروه ينحيوا القلب والشعر الوسطاني ماء وقارص وتتسمط تعمل بلانشيمون نص سمطان باش تقعد تبيض وتقعد طريه شويه وتتحط في الكونجيلاتور. ووقت لو بوزوان تجبد الديكونجيل وتتحط تخدم في سلطه في مقرونه في روز في ما تتحشي تحط في الكوشه. بون هذايا معموله في الزيت. هذا سي لا ميم معناتها لو ميم بروسيس مقشره منظفه واحد ماهيش كونجولي مي محطوطه في الزيت معموله دومي كويسون فيها وفاح فيها مرتقوش نشوف الفاحه هكا فيها الوفاح اللي فيها لوريغون الثوم والرند وهذيك فيها عندي دو فاريتي فما اللي بالبرعبيد في قرن البرعبيد وفما اللي بالبافغ نوار. قرن البرعبيد ماهوش حار معناتها ليزامون ولكن حرحيره صغيره. فما اخر هذوكم سي لي بيبي كور دارتيشو. هذوكم يحكي عليهم شيف دالي قبيله. هذوكم يحكي عليهم شيف دالي يخدم بهم في السلطه فوالا. هذوكم في لو موا دو فيفريي اي مارس وقت اللي ينقص الاكسبور تاع الفريش. دونك نخدموا القناريه تولي تتقص قناريه في الكاليبر اصغر برشا من هذاك سي لي بيبي ارتيشو.
تتسمط زاد كيف تتقشر وتتملح تتحط في الدبوزه تقعد هذيك باستوريزي تقعد بالثلاث سنين تحل عباره على عملتها تو ايوه وباش نفوحها كيف فرد كيف نفوحوا بال فما رند والبوفر نوار اوريغان والثوم وفما عندي دوتر صوص فما اللي بالبازيليك فما اللي بال لاني عندنا بالرند والبوفر نوار وعندنا بالبيمون دو كاين هذيك لي فون هذوكم لي فون بالبوفر نوار الاخرى فون بالبيمون دو كاين هذيك بالبيمون دو كاين فوالا دونك لي بو قداش فما لي بو عندي فما 220 ملغ 220 هذوكم الصغار بكل هذوما لا الصغيره بكل هذيك 220 اللي في البلاتو فوالا هذيك الكافيار دارتيشو هذيك سي لا بات دارتيشو شكون حكى لي عليه هذا انت قلت لي عليه فوالا شفت مهدي قال لي عليه هذاك سي لو كافيار دارتيشو لو فامو كافيار دارتيشو اللي هو سي اون بات دارتيشو avec un citron confit وثوم وزيت. Très bien. Donc c'est une pâte à tartiner, dit pour des tartines. نعملوها زاد حتى pour une sauce avec une salade, pour la salade كما قال الشيف داليم بكري ياغورت ناتوريل تحط معاها مغرفه قناريه وهي مفوحه ديجا شويه زيت زيتونه وبور شويه خبز طابون خبز طابونه نحكي لك بور اون صوص فينيغريت السلاطه فوالا انت مهدي تاكل القناريه سون معناتها تاكل القناريه سون مونجي لي زارتيشو معناتها مغرب القناريه دونك هذه مغرب لا زدت شويه زيت زيتونه وشويه طابون بالكليها بالخبز بالطابونه سخونه حتى كيكه اي باهي فما حاجه اخرى هذه ما حكيناش عليها هذه اللي ما حكيناش عليها هذيك سي لي هذوكم سي لي كور دارتيشو اكبر من الكاليبر فما فات فما دي كاليبر دارتيشو فما لي بيبي وفما لي مويان كاليبر باهي سي لو ميم دونك القناريه اكبر شويه القناريه البيبي اللي كل وحده وهذه جي حكينا عليها سيي هذوما حكينا عليهم هذاك سي لي بيبي هذوكم سي لي ميني كور دارتيشو ميني كور دارتيشو بنان ياسر يجيو بور دي سالاد بور لي بات تتاكل حتى بور اون بريزونطاسيون دو apéro اللي هو تتاكل كرو هكاك افيك ان كوردون داكور وزيغوتي من الزيت وكا هذاك لو فون هذاك اللي حكينا عليه فون بالبافر نوار en fait c'est les sauces qui changent معناتها le produit c'est le même produit كيما اللي عندنا هذاك عندنا منه في البافر نوار وعندنا منه بالبيبون دو كاين juste le goût du produit qui change d'accord وهذه هذيك لا جامبيت هذيك le cœur avec une partie de tige هذيك c'est une ويحبوا برشا تلين هذيك exactement هذاك c'est un produit يحبوا برشا تلين تتجبد تتقص في زوز très savoureuse التيج نتاعها طريه ياسر بنينه عباره على تاكل في كعبه قناريه مي اون مينياتور ياسر بنينه تري بيان دونك احنا نحكيو على لا مارك ارتيشو دونك تكتبوها ARTICH اكسون او دونك نعطيكم الوقت انكم تدخلوا تشوفوا الباج بيان سور تلقاو لي انفورماسيون الكل على الباج فيسبوك فصل ونرجعوا لكم في الماك دو ويكاند معكم برهان بسيس كل نهار من الاثنين للجمعة من 7 ل 9:30 مع بقية الفريق في الرف ماك أحلى ضحكة يا جناس شباب شبيك لتو يا مشوفش لبرا 3 بعضها الدنيا واحد وقت عليه كار يا لطيف وش صار له؟ لا لاباس خذا تاكسي يجيش انتم تسمعوا في الماك دو ويكاند سيزون 7 مع خولة الخلصي على EFM أحلى راديو. مرحبا بكم من جديد معنا في الماك دو ويكاند نحكيو على ارتيشو مع امين بن يغلين دونك نحكيو على القناريه دونك تبارك الله فما بوكو دو برودوي دونك جو فوز انفيت انكم تدخلوا على الباج وتعاودوا تتفرجوا في لي برودوي اللي كنا نحكيو عليهم دونك حكينا على منافع القناريه دونك القناريه وقتاش تتزرع نحكيو شويه على القناريه وقتاش تزرع هي جينيرالمون القناريه تتزرع ابارتير دو فان او ديبي سبتمبر يعديو جينيرالمون شويه سخانه باش ما تدهش في الديماراج نتاعها كونتريرمون اللي نخدم فيه انا معناتها سور تيران لا براتيك لا تيوري سي دو شوز ديفيرونت معناتها لا تيوري حاجه ولا براتيك حاجه انا نزرع ديبي جويي نزرع ديبي جويي في جويليا جو ديمار لا بلانتاسيون بون الطقس سخون تقول لي اوكي نقول لك وي كيفاش تعمل في البحر
لا ما نبحرش. انا بحر يا قبل يا بعد. احنا مالوغوزمون وي سي فري كو وقت الزراعه وقت اللي تبدا اون شالور دي كانيكول تاع 45 و 46 صعيبه في جويليا. صعيبه برشا وي. نخدموا الصباح بكري في جاري نخرج من الدار مرة 3 ما 3 ونص تاع الصباح. وقتها نروح للدار الناس تخرج باش تعوم. دونك بون اون ريان سون ريان. يعطيك الصحه. Je travaille en vous le faites avec beaucoup d'amour يعني c'est vrai. Ah oui c'est sûr. شوف لو دومين تاع الفلاحه خوله يا نحب يا تحب ويا ما تحبوش معناتها خاطر برشا عذاب برشا تعب برشا وسخ. تضحية. Tu ferais وتضحية زاد. برشا تضحية. Tu fréquentes un autre monde. Tu sais معناتها تحب ولا تكره الفلاح اليوم il est un peu enfin شويه ليميتي معناتها عنده تقاليد ويخدم بهم. يقول لك انا فلاح ابا عن جد بابا كان يعمل هكا وزعزيزي كان يعمل هكا انا جي بري لا سويت كوم سا. اليوم الفلاحه تطورت ولا فما برشا حضاره فما برشا ميكانيك. الناس مازال تخدم في الفلاحه بالبطح وبالمغلاق معناتها يسيبوا الماء بطح. اليوم فما دي غوت غوت فما تايمينغ تاع ايريغاسيون فما علفه اللي بوينتو معناتها في اليوم القناريه نعطيو لو جوست بوزوان نتاعها لا زايد لا ناقص. دونك فما دي زيتود نقراو نتعلموا اون في دي زيساي. Donc, revenons, نزرع le 1er juillet pour avoir une récolte précoce. توا الحمد لله enfin الجمعة هذيا هذوما داك من جويي وقتاش الريكولت البارح. داكوردو. enfin هو نورمالمون كنا نجموا نسبقوا شوية مي فيو كو السنة طقس سخون شوية ما مشاتش معنا برشا المطر وقت اللي حشتنا بالمطر. زاد خليتهم شوية. ان شاء الله ربي يرحمنا بالغيث النافع ان شاء الله وتتحسن شوية الأمور. مي اليوم c'est une fierté d'avoir les artichauts violettes في اكتوبر. سي با ايفيدون سي با ايفيدون معناتها وراها بوكو دو ترافاي. يعني لازم تكون فيها هكا شويه هي القناريه عندنا القناريه الخضراء ولا لا فيوليت. انا جو سوي سبيسياليزي في لا فيوليت. داكورد. دونك هذه توا دونك نلقاو عندك لا كولوراسيون فيوليت فيها مازال شويه هكا فيولي. اي مازال تمشي شويه تغميق خاطر فيو كو الطقس سخون. يعني تنجم تكون فيولي اكثر من هكا. بيان سور حمراء حمراء يبرد شويه الطقس ويتوالى الليل يتوالى الليل ينقص النهار تنقص الشمس تولي ريغارد بوكو بلوس لا كولوراسيون تاعها. تري بيان. باهي مهدي مغروم بالقناريه. انا غرمني هو. انا ما كنتش نحب. انا جربتها كي خديت الكافيار. اي الكافيار وزاد الكور دارتيشو هذاك. ما نعرفش نسيت الكاليبر انا صغير ولا كبير. كله بالحق بنين. سورتو راهو غزلي راهو اللي مش مغروم بالقناريه تبدا مفوحه مليح وطايبه في حقها ولا مسموطه في حقها راهو بالحق تتعمى بالكدا. وجينيرالمون العباد شنو ما يقول لك تو بربي باش نشد كعبه قناريه قشر واعمل ونظف وشيء. دونك هكا حاضره ولا انت هكا حاضره باليدين تزيد. بالحق هو باش تسهلها هكا بالله. هي حاضره كيكا هي بريت ا لومبلوا معناتها جوست تجبد وزيغوتي شويه من الزيت و كوك سو سوا باش تحطها سور اون سالاد باش تقصها باش تزين بيها ولا باش تتاكل كاريمون كاكا كامل. Vous êtes actif على الباج فيسبوك يعني العباد يسمعوا فينا يحبوا يكونتاكتيو؟ لا باج فيسبوك عندنا باج فيسبوك ارتيشو بروشينمون باش ننظفها وننظمها. ماكش لاهي بها بالكدا. مانيش لاهي بها برشا خاطر توا غطس اكثر في الفلاحه. باش نرجع له كيف مشيت لاهي بها. اي je partage généralement à la page personnelle Emile Benyarlé. Donc تابعوا الباج نتاعو. ma famille les artichauts. Voilà donc Emile Benyarlé artichaut كيما قلنا دونك تدخلوا تلقاو لي زانفورماسيون الكل تفاصيل على الباج نتاعنا راديو اي اف ام. شنو نجمو نقولوا مود لا فان امين؟ فماش حاجه تحب تقول تحكي ما حكيناش فيها. اليوم on est en train de développer d'autres variétés تاع artichaut. معناتها انا je suis allé plus loin que l'artichaut, plus loin que فلاح تاع قناريه. اليوم نعملوا في des essais avec une société très renommée زاد في تونس. جبنا des variétés 8 variétés نجربوا فيهم. on est en train de tester la variété qui s'adapte avec le climat. تعرف اللي جدر القناريه عندك فكره جدر القناريه قداش يعطي من كعبه قناريه خوله؟ سمعتي فوق ال10. Généralement, je dirais à entre 8 et 9. Maintenant, la moyenne, c'est 8 capitules. نفس الجدر تاع قناريه on est en train de faire plus ou moins فوق توزينه ونص قناريه بالخدمه. عندنا d'autres variétés qui sont des variétés importées
توصل تعطي حتى ل 40 كعبه جنريه. يلزمها الاسباس وقتها. يلزمها الاسباس، يلزمها ديزونغري اكثر، يلزمها اونتروتيان اكثر، ويلزمها تزرع بكري باش تطيح اون بريكوسيتي. احنا خدمتنا شنو؟ احنا خدمتنا نوفمبر ديسمبر جانفي، وقت لو بيك تاع الجنريه وما فماش جنريه في ايطاليا. تعرف اللي ايطاليا سي لو بيي لو بلو كونسوماتور au monde تاع جنريه، لو بلو غران importateur. انا سورتو نحكي الجنريه اللي هما سي دي لو بلو غران importateur, consommateur, transformateur et exportateur d'artichauts au monde. Donc اليوم c'est un défi d'avoir une précocité قبل ايطاليا اللي احنا معناتها on gère la mer méditerranéenne. Bon courage, vraiment يعطيك الصحة. En tout cas, heureusement فما la passion اللي تخليك tu tiens le coup هكا avec le sourire زادا. Merci beaucoup. Donc أمين جيت بحثنا كنا نحكي على لا مارك أرتيشو. دونك لي زمل اللي يحبوا المغرومين بالجنرية واللي مش مغرومين تو يتغرموا. Merci مهدي يعطيك الصحة pour les conseils الكل. Merci à toute l'équipe. Merci أمين, merci Kenza, merci فاطمة اللي نقول لها joyeux anniversaire مرة أخرى. نعطيكم donc أنا رونديفو كالعادة الويكاند الجاي. Bon début de semaine à toutes et à tous. ونخليكم على الأخبار.